المهم البنات حنا جايين ان شاء الله كما كتشوفوا معايا في لا فيديو. جينا للغابه، كنتمناو لقاوها حاله. ندخلوا نبدلوا الجو الوليدات يلعبوا شويه. المهم خليكم معايا نشوفوها ان شاء الله واش حاله ولا ساده. خليكم معايا ونشوفوا كيفاش. هنا هذه هي قربنا ليها كما كتشوفوا معايا. هنايا كنشوفوا هنا كاين بانوا لي هذاك المحلات اللي كيوجدوا الغداء اللي بغيتو كاينه. راه مسدوده ما تشوفش الطوموبيل مسدوده تمايا داك الباب مسدود. شغل الباب. المهم البنات الغابه بانت لي مسدوده ما حالينهاش، واقفين رجال الامن في الباب ديال الغابه مسدوده ما حالينهاش. المهم غادي نحاولوا نشوفوا واش غنديروا. الدنيا تبارك الله دابا ما خضراء، واخا ما ندخلوش للغابه ماشي مشكل. داكشي في الصالح ديال الانسان. نشوفوا شي بلايصه فيها الخضوره والربيع، الانسان يبدل الجو وياخذ الفيتامين دي شميشه شويه زوينه، ما سخونه ما بارده، واخا الانسان يستافد من هذا الجو هذا، الانسان يسارع ويناتو هكا. المهم ها كما كتشوفوا معايا ها نتوما راه مسدوده. هاد النتاع اللي يمكن كيديروا الناس سبور هما اللي محلوله صحاب الناس ديال السبور. المهم البنات حنا طلعنا فتنا الغابه الاولى اللي كيجلسوا فيها. جينا هنا لقينا الناس كما كتشوفوا معايا بحال هكا، الناس كاينين جالسين قومين بعد الانسان شويه. السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكون اموركم على خير وبخير. اليوم جيت بواحد الفيديو خارجين مع الوليدات. بغينا نخرجوا للغابه نشوفوا واش حاله ولا ما حالاش. خليكم معايا من الاول د الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش التشجيع وتدعموني وتشاركوا الفيديو مع العائله والاصدقاء. المهم خليكم معايا من الاول حتى الاخر، نشوفوا ان شاء الله نهارنا كيفاش غادي ندوزوه، وكنتمنى تكون الغابه حاله. المهم البنات كما شفتوا معايا الغابه لقيناها ساده، ودابا جينا لهاد الثانيه هذه لقيناها طالقين فيها صراحه، ما كاينش حتى شي واحد ما محبوساش، والناس كاينه الدنيا عامره كما كتشوفوا. كاين الناس تبارك الله خارجين وليداتهم وخارجين صراحه اللي شي حاجه زوينه وحق الله العظيم. كتحسي بواحد الاحساس فعلا جميل. الدنيا خضراء، الجو غزال كما كتشوفوا معايا. الناس تبارك الله خارجين بزاف، وخا الجو ما مناسبش، مره شميشه مره هكا. المهم يغير الانسان من الروتين ديال الدار. ومع كما كتعرفوا الامتحانات ديال الوليدات ان شاء الله قرابين هذا الاسبوع، نحاولوا يخرجوا ديك الطاقه ديالهم باش ان شاء الله هناك قالك ولدي نجحوا. ايوا خليكم معنا من الاول حتى الاخر. المهم شوفوا معايا الناس تبارك الله خارجين، دقيق ناس كاينين. ها انتم كتشوفوا معايا كل واحد الطواجن ديالو، كل واحد شنو اللي كيشوي واللي كل واحد اش كيدير. المهم الانسان يبدل الروتين ديال الدار. المهم ياسين كيحفر كيدير الحفيره. ياسين اش كدير؟ اش كتحفر؟ طلق من الكره ومشى كيلعب كيحماق هو على هادشي ديال التراب، كيعزيز عليه بزاف. المهم البنات اللي عندها شي وليد بحال ولدي انا كيحماق على التراب، من الاحسن من الافضل اللي تجيبوا للغابه. كما كتشوفوا انا ولدي راه كيحماق على شي حاجه سميتها التراب ملي كان صغيور. راه كيحفر لينا، ما عرفتش كيحفر لينا شي بير يمكن، ياك ياسين؟ شي بير صافي غادي نعمروا منه الماء ان شاء الله. المهم تخرجوا وليداتكم، عرفتي كيخرجوا ديك الطاقه اللي عندهم وحق الله. المهم البنات كما كتشوفوا معايا انا الصراحه راه كنا ما معولينش على هاد الخرجه بصفه نهائيا، حيت بالحكم ديالنا في الصباح كانت شويه ديال الشتيوه كطيح. قلنا ما غاديش نخرجوا، تقدينا باش نطيبوا الغداء. ساعه رجعت بدلنا البروغرام، الوليد بقى كيبكي حتى ل 12 ونص. عاد قلنا صافي نخرجوا نديروا له خاطره. استغليت اسرع ما يكون هما السندويشات كما كتعرفوا بالحكم ديالهم دغيا كيتحضروا. حضرت هنا كما كتشوفوا معايا تكتوكه وشليضه، كنت غندير الغدا في الدار، بديت كنصيب صافي. منين الوليد بغى يخرج فضلنا نجيبو غير طون. جبت هاد سوزانه كما كتشوفوا معايا، ايزابيل. وهنا جبت السندويشات، وهنا درت الزيتون ومطيشه والبصله والخس باش غادي ندير الطون هنا، والهريسه والمناضه هاد البينوا الصغيور.
المهم البنات دابا غادي ندوزو نعمرو، نخلط العماره كما كتشوفوا معايا. انا هنايا راه جبت ما غاديش نحلو الزيت هذا. غنحاول نتخلص من هذا الزيت. شوف جيبي كلينكس من الطوموبيل. ما عنديش كنت قصت الزيت شويه من هاد الطون. دابا غادي نضيف الطون مع السندويشات. بحال هكا. المهم البنات غادي نضيف شويه ديال الهريسه بحال هكا وغنخلط بالعماره على هذا الشكل. المهم ديروا الخاطر الوليدات كما كتعرفوا. وهاد الجير راه كيحماق على هاد السندويشات بحال هكا. المهم البنات تغدينا درنا شويه. الجو شويه مغيم الحال كما كتشوفوا معايا، مره شميشه مره الغيام. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وإلا عجبكم خليوا لي في الكومونتيرات التعليقات ديالكم زوينين. وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ان شاء الله يا ربي، وتابونا. ومرحبا بكم، ونتلاقاو شي فيديو اخر ان شاء الله يا ربي. المهم البنات كما كتشوفوا رجعنا للدار، وبغيت نحضر واحد لاطاغ ساهله. بالحكم ديالي انا عندي لي باط واجده في الثلاجه، دائما كندير بزايد وكان نخليها في الثلاجه. فيما كنحتاج نصيبها كنلقاها واجده. دابا غادي نصيب واحد لاطاغ كما كتشوفوا معايا. هنا كنطلق لي باط مزيان ديال لاطاغ، كنسرحها بالمدلك على هذا الشكل حتى نحصل على القياس اللي انا باغا. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي من بعد ما عمرتها بالتفاح ودرت سنيده كما شفتوا. تحمرت على هذا الشكل بهذه الطريقه هذه كما كتشوفوا. جات معلكه كتجي غزاله
بالحكم ديال التفاح وسنيده كيتعسلوا هكاك. انا تحمرات ليا شويه، نتوما حاولوا ما تجهدوش ليها الفران كما كتشوفوا باش ما تحمرش لكم. انا نسيتها واحد شويه في الفران. دابا غادي ندوز نضيف سكر كلاصي. كتجي زوينه بهاد السكر كلاصي، كتجي غزاله وكنتمنى تجربوها، ما غاديش تندموا عليها، راه كتجي فنه الوليدات. كتحضر بسرعه. الا كان عندكم بحال اللي كندير انا، قلت لكم كندير لي باط في الثلاجه، وقت اللي كنبغيها كنخرجها بسرعه وكنحضرها ونقدر نعمرها باش ما بغيت. راه سبق ليا ودرت معكم وحده ديال الفخيز. وتعمروها بالتفاح بالبنان باي حاجه عندكم متوفره، علاش لا. اللي كيبغي النكهه ديال القرفه يديرها. انا حيت بالحكم ديالي وليدات ما كيبغوش القرفه ما ضفتهاش، درت غير السكر، اكتفيت بالسكر كلاصي. كتجي غزاله وكنتمنى تجربوها، ما غاديش تندموا عليها ان شاء الله. وهذا هو نهارنا، وما تنساوش تشجيعوا وتدعموني باش نعطي المزيد. ولا عجبكم لا فيديو تحاولوا تشاركوه مع العائله والاصدقاء ديالكم. وكنتمنى نتلاقاو شي لا فيديو اخر ان شاء الله يا ربي.